وجهة الشمس وجهتي ومدى الشمس صقور جو العربية وأنا الموت تقدم لكم وجناحاه مركبي وتدوخ النسور حتى قد شطر كوكبي. صقور الجو العربية تقدم لكم من فعاليات صقور الجو في حرب الخليج 1991 أم المعارك. مرحبا بمشاهدي قناة صقور الجو العربية الوثائقية. الجدال الدائم حول هل ستبدأ الحرب أم هو مجرد استعراض للقوة أو مجرد سبق خبر صحفي لوكالات الأنباء العالمية. حديث يطول وكل واحد ينظر من جانبه إلى الذي يراه. أسئلة كثيرة تدور في الأذهان. ما هو دور القوة الجوية في تنفيذ المهمات، سواء عمليات العدو الجوية أو عمليات تصدي القوة الجوية العراقية، ومن سوف يربح الحرب في النهاية؟ لم تجد إلا إجابات مبعثرة. على العموم هنالك نتائج الحرب الواضحة. ذكريات بطولات القوة الجوية العراقية تكاد تكون منسية. تحاول قناتنا في إظهارها للعلن. ليلة العدوان الأمريكي والتحالف الدولي على العراق والاستعداد ما قبل الحرب كان يحدونا الأمل في أن لا تحصل الحرب، وكانت القوة الجوية العراقية مستعدة بالإمكانيات التي هي عليها. بدورنا نحن نهتم بذكر التفاصيل حتى وإن كانت صغيرة، فهي مهمة ليكتمل وصف الأحداث. طائرة الميك 29 برمز القعقاع في الجو من فعاليات صقور الجو العربية في حرب الخليج 1991 أم المعارك. المكان: قاعدة القادسية الجوية غرب العراق، 16 كانون الثاني 1991. سرب 39 المسلح بطائرات الميك 29. كانت الأخبار ومصادرها المحايدة نستقيها من إذاعة مونتي كارلو. نراقب الأحداث عن كثب بمصادر شحيحة. لو حصلت الحرب، ما هي السيناريوهات المحتملة وما نوع الهجوم المرتقب؟ نعلم أن الإمكانيات لدولة عظمى مثل أمريكا تختلف عن سيناريو الهجوم لدول أخرى، فهي الدولة المصنعة للسلاح والعراق مشتري للسلاح. تم تقسيم واجبات الاستعداد الفوري إلى مجموعتين، كل مجموعة تتكون من 4 طيارين و4 طائرات. كان نوع الاستعداد رقم 1 تم إطلاق تسمية الاستعداد الأحمر، وموقعه في الملجأ الرباعي المحصن الكبير جنوب القاعدة والتابع للمدرجة الثانية مقاتلات. التشكيل الأول بقيادة الطيار عقيل ويرافقه الطيار أحمد، والتشكيل الثاني بقيادة الطيار جاسم ويرافقه الطيار قاسم. الاستعداد الأخضر موقعه في الملاجئ الثانوية قرب مقر السرب في شمال القاعدة، وتكون طائرته احتياط. وفي حال إقلاع التشكيل الأحمر تكون بوضعية استعداد رقم 1. غرفة الاستعداد الأحمر ليلة 16 كانون الثاني يناير. الطيارين في حالة ترقب في أي لحظة يبدأ الهجوم الجوي المعادي. الأمور مبهمة. أحاديث عابرة لنقتل الملل ونطرد النعاس حتى الساعة 1 بعد منتصف ليل 16/17 كانون الثاني 1991. خلدنا للنوم بغرفة الاستعداد المحصنة من ضمن الملاجئ الرباعية. غرفة بدون شبابيك محكمة إحكاما كاملا، وإنها ضد الضوضاء في الخارج فلا نسمعه. الساعة 2:43 بعد منتصف الليل
رن هاتف الدفاع الجوي المباشر من حركات قاطع الدفاع الجوي. طائرة واحدة إقلاع فوري. أصابتنا الدهشة من هذا الطلب، وفي هذا الوقت نهض الجميع على صوت من رفع سماعة الهاتف: إقلاع فوري يا ولد، طائرة واحدة. الغرفة مظلمة، يبدو أن التيار الكهربائي مقطوع، إذ كانت موجودة قبل أن نخلد إلى النوم. لم يكن لدينا أي اطلاع حول ما يجري، فقط الحركات والسيطرة الجوية. هم يعرفون ويراقبون النشاط الجوي المعادي، وتصلهم الأخبار أولا بأول. لبسنا على عجل بوتات الطيران، وحملنا خوذة الطيران كراش هلمت. نريد أن نجد باب غرفة الاستعداد، لم نحدد موقعها بسبب الظلام الحالك. أخرج أحدنا المصباح اليدوي الصغير تورش لايت، وهي من مستلزمات الطيران الليلي، وتوضع مثل القلم في مكان مخصص في بدلة الطيران، وكل واحد منا أخرجه لإنارة الطريق أمامه، ونحن نركض بسرعة. عزيزي المشاهد قناتنا الكريم، توقف عند هذا المشهد. 4 طيارين يتسابقون فيما بينهم بشكل عفوي من أجل أن يفوز بهذه الطلعة، وفي هذا الظلام الدامس موقف تقشعر له الأبدان. يتسابقون إلى الموت. يا لها من شجاعة الكلمات، يا لها من شجاعة. الكلمات تقف عن التعبير أمام هذا المشهد. مرحبا بقناة صقور الجو العربية. أنا النقيب الطيار أحمد الزوبعي، في حينها أقلعت ليلة 6 على 17 من كانون 2 يناير 1991 الساعة 2:45 ليلا، وقمت بمطاردة طائرات التورنادو، والتفاصيل تجدونها على قناة صقور الجو العربية. شكرا لكم ولجمهوركم الكريم، أخوكم النقيب الطيار أحمد الزوبعي. تسلق كل طيار طائرته، وبدأ الفنيين بتشغيل المشغلات، فمنهم من تأخر بالتشغيل بسبب انقطاع التيار الكهربائي وبسبب الظلام الدامس، فكان أسرع طيار قام بتشغيل طائرته والدرج قبل الجميع هو النقيب الطيار أحمد الزوبعي. أطفأ بقية الطيارين طائراتهم. كنا نترقب ولم نعرف أن الحرب قد بدأت. أقلع النقيب الطيار أحمد برمز النداء القعقاع بالساعة 2:50 بعد منتصف الليل، وكان قد سبقه بالإقلاع بأقل من 8 دقائق النقيب الطيار زهير داود بطائرة الميغ 25 صاحب الانتصار على الطيار سبايكر. بعد إقلاع القعقاع بقليل، هاجمت 4 طائرات تورنادو قاعدتنا بارتفاع واطئ، حيث شاهدنا أجنحة الطائرات بمستوى النظر وهي تلقي بقنابلها، وأصوات الانفجارات هزت أركان القاعدة. وقد كان واجب التورنادو ضرب المدارج وطرق الدرج والملاجئ بقنابل مخصصة للإعاقة وشل الحركة وقنابل عنقودية. لقد بدأ الهجوم الجوي الشامل لتحييد القوة الجوية العراقية. بات من اليقين أن الحرب قد بدأت، لذلك جلسنا في مقصورات طائراتنا من دون أمر استعداد مقصورة، ننتظر أي أمر لإقلاع فوري. لم نكن نعرف بأن القاعدة قد قصفت بقنابل عنقودية، حيث كان كل 5 ثواني انفجار هنا وهناك، ونحن ما زلنا نجهل ما سبب هذه الانفجارات المستمرة.
الدفاع الجوي يحاول التصدي للضربة الجوية الأولى. مركز رادار توجيه قاطع الدفاع الجوي يقوم بتوجيه طائرة الميك 25 طائرة النقيب طيار زهير داود الذي أقلع قبل 8 دقائق من إقلاع الطيار أحمد الزوبعي القعقاع. كان مركز حديث رادار توجيه هو من يقوم بالتوجيه لطائرة الميك 29 القعقاع. تسليح طائرة الميك 29 وهي محملة ب4 صواريخ، 2 صاروخ R27 و2 صاروخ R60. تم توجيه الطيار أحمد الزوبعي على طائرات التورنادو بعد خروجهم من قصف القاعدة، وتم مطاردة الأهداف والقفل عليها، لكن قوة التشويش كانت عالية، لم يتمكن من إطلاق صواريخه نتيجة التشويش. وكذلك قصف مركز توجيه حديثة أدى إلى قطع الاتصال مع مركز التوجيه. عندما انقطع التوجيه أصبح الآن الصيد حر، ويعتمد الطيار على نفسه في التوجيه والاشتباك. كان الجو ظلام دامس، ويشاهد نقيب الطيار أحمد الزوبعي من كثرة الأهداف تمر من تحته وهو على ارتفاع 6 كيلو، وهو يتوجه إلى أهداف ويقفل الرادار ولكن دون جدوى، والأهداف ليست قريبة حتى يحول إلى الصواريخ الحرارية. وبقي الطيار أحمد يقاتل بمفرده ويتابع أهدافا، قسم منها طائرات وقسم منها صواريخ وبسرعات قتالية. وصل بالمطاردة إلى حدود الكيلو 160 باتجاه قاعدة صعد ومطاردة طائرات تورنادو، لكن لقلة الوقود ومن المحتمل أن تتوجه عليه مقاتلات ولا يوجد من يعطيه تحذير، تم الانحدار إلى ارتفاع 2 كيلومتر والتوجه إلى القاعدة والنزول. لكن تفاجأ الطيار أحمد بوجود علب معدنية كثيرة منثورة على المدرج ولا يعرف ما هي. توكل على الله وهو وسط القنابل العنقودية، لكن الله سلم بالوصول إلى الملجأ. وكذلك تم نزول الصقر زهير بسلام بعد تأدية الواجب وإسقاط طيار F-18 سبايكر. لقد ظلم الإعلام دور صقورا الأبطال في مواجهة الهجوم الجوي، علما أن هنالك طائرات أقلعت من الحبانية ميك 29 السرب السادس، وطائرات ميراج أقلعت من الكوت، وطائرات ميك 23 أقلعت من مطار سعد، وحتى ميك 21 أقلعت من مطار الوليد. لكن توجيه صواريخ توماهوك والصواريخ الجوالة التي ضربت مراكز التوجيه ومراكز سيطرة الرادار حالت دون تمكن الطيارين من إسقاط الكثير من الأهداف. ونفس التأثير جعل من قاطع الدفاع الجوي بإعطاء إقلاع فوري طائرة واحدة لعدم وجود مركز توجيه بقي يعمل في الساعات الأولى. قتلت باطلا على غير ذنب، إن لله درها من قتيلي، كتب القتل والقتال علينا وعلى الغانيات جرت ذيولي. تحية لصقورنا الأبطال والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار، مع تحيات صقور الجو العربية الوثائقية.